اهلا بيكم معانا مره تانية. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد وبنكمل في موضوعاتنا والموديولز. هنا عندي كيس لطيفه. 42-year-old obese woman presents with a 9-month history of burning epigastric pain. بقالها 9 اشهر. واحده عندها 42 سنه obese woman. هنا ايه البين ده صفته ايه؟ which is worse at night or after oily food. Over the last 2 weeks, she has developed occasional dysphagia to solids. يعني بيجي لها dysphagia في الفترة دي، بيجي لها dysphagia. Endoscopy shows hiatus hernia, inflammation حاصل وstricture at the lower third of the esophagus. هو الممتحن طالب سؤال المفروض تبقى كابيتال ليتر هنا. هو بس انا بجيب الاسئله كما هي زي ما اتفقنا. What is your diagnosis؟ طبعا هي بامانه ما فيش حد يقدر يقول diagnosis نهائي من الوصف ده، لكن نقدر نقول what is your preliminary diagnosis الاولي. هي ما هياش بالبر بولسي، لان الباربر بولسي دي بيبقى difficulty في السوالوينج رهيبه جدا والريجرجيتيشن اوف فود، ومعاها نيورولوجيكال دامج واضح في الموتور نيوكلياي بتاع جلوسوفارينجال نيرف اللي هم 9 10 11 و12 في النيورولوجي. دول اللي يعملوا بالبر بولسي، حاجه دامجنج في الايه الكرينيال نيرفز اللي مسؤوله عن المنطقه دي. اسوفوجيال كارسينوما غالبا ميل وبتبقى بروجريسيف جدا، يعني عن كده مش اوكيجنال، لا ده الاساس ديسفيجيا وبروجريسيف. جاسترو اسوفوجيال ريفلكس ديزيز هي ممكن ايه يلخبط معاها، بس يعني هو لما دخل لقى بيقول انفلاميشن في الاندوسكوبي، كان المفروض يوضح اكتر. كاردياك اكاليزيا، اكاليزيا اوف ذا كارديا ما بتبقاش اساسا انفلاماتري، وبتبقى لو في ديسفيجيا بتبقى مينلي للليكويدز اكتر على عكس الكانسر. اسوفوجيال كانديديزس احد الاحتمالات الايه الهامه جدا، لانها بتعمل ديسفيجيا من وفيها انفلاميشن وتعمل كل الاعراض ده انكلودنج انها ريرلي ممكن تعمل ستريكشر في اللور اسوفيجاس. فهو الممتحن مختار الاجابه اسوفوجيال كانديديزس لهذا السبب، ولكن هو طبعا كانت تكمل لو اظهر لنا صوره من الاندوسكوبي بينت الايه الكانديدا والوايت باتشز المشهوره بتاعتها بتبقى في الاسوفيجاس وعامله ulcerations all over the esophagus، تفسر لي ليه في انفلاميشن وليه في ديسفيجيا وممكن ازاي ممكن تنتهي ريرلي بستريكشرز تحت. فكل دي اعراض ممكن تمشي مع الكانديديزس. The most common symptom associated with esophageal candidiasis are dysphagia والأودينوفاجيا اللي هي painful swallowing. السيمتوم دي أول ما تتقال في painful swallowing دي تمشي احتمال مع الكانديدياsis. and retrosternal chest pain ممكن يحصل مع others، لأن الأسوفيجاس هنا. Other symptoms include abdominal pain, heartburn من شوية reflux, weight loss, diarrhea, nausea, vomiting. أي inflammation في الجي اي تي ممكن يعملها، ولو كانت سيفير شوية وصلت إنها eroding على فيسل تعمل شوية ميلينا كمان. It can happen, it's rare. الموست كومن هم الاودينوفاجيا والديسفاجيا، والفيتشرز اللي ممكن الاقيها واضحه الباتشز اللي بتتلاقى في الاندوسكوبي والباريوم سوالو ممكن تورينا ايه دهيت. فدي صوره جميله جدا للاسوفوجيال كانديديزس، وانا هنا موري صوره ثانيه انها ازاي ممكن تعمل ايه ستريكتشرز كمان. ادي الاسوفوجيال وحاله ستريكشر حاصله ككومبليكيشن ليها which is very rare، بس ايه واضح ان هنا هو بيتكلم عن rare case of presenting ايه esophageal candidiasis. عندي هنا 16-year-old girl has an enlarging mass في الرايت سايد of her neck. يعني على الرايت سايد ايه بتاع النك في ماس و enlarging بتكبر. in the last 6 weeks she has no other symptoms خالص، مفيش اي حاجه. she has a 2 by 2 centimeter lymph node in the right anterior triangle of the neck هنا اهوت في and several smaller cervical lymph nodes كمان. يبقى الموضوع اساسا في multiple lymph node enlargement. التونسلز enlarged لقوها دي مهمه قوي and covered by، ركزوا معايا هنا، a gray membrane.
what is the most likely diagnosis؟ هو دي ستايل الاسئله الصح. most likely يوم ما الاقي tonsils enlarged وعليها جراي ممبرين، دي بتشهد لكونديشن معينه الا وهي infectious mononucleosis. يبقى انا يوم ما بلاقيها، وادي الصوره بتاعتها الجراي ممبرين اهو بينطق بتاع الانفكشس مونوكليوزس، يوم ما الاقيه ده ومعاه enlarged lymph nodes، دي glandular fever اللي هي الانفكشس مونونيوكليوزس. فيبقى اذا هنا الحاله دي كانت حاله lymph node enlargement ومعاها جراي ممبرين على التونسلز، اتشخصت بسبب الجراي ممبرين دي، ومعاها الليمف نودز infectious mononucleosis. طب عندي هنا سؤال لذيذ، schistomiasis causes which type of splenomegaly؟ دي المفروض حاجات بالبداهه، هو معلش هم حاططهم هنا المفروض يبقوا كانوا تحت بعض يعني. فهل دي immune splenomegaly ولا hyperplasia ولا reticular endothelial system hyperplasia ولا congestion في السبلين ولا infiltration ولا neoplastic؟ معروف ان في البلهارزياسيس بيبقى فيه portal hypertension، والبورتال هايبرتنشن بيضغط البيري بورتال فايبروز، بتضغط وتعلي البريشر، بيعمل كونجيشن في السبلين، يكبر السبلين ويعمل كونجستيف او كونجستد سبلينوميجالي. فنوع الرياكشن في الشيستومايسيس ما هواش لا انفلتريشن ولا هواش نيوبلازم فيه ولا رياكشن للبلهارزيا مثلا عمل هايبربليزيا ولا اميون رياكشن، لا لا لا، ده مجرد الفايبروزس بتاع الشيستومايسيس او البلهارزياسيس عامله بيري بورتر فايبروزس، ودي معليه البريشر في البورتال فين، عامل كونجيشن جامد، فعامل لي سبلينو ميجالي. This is the main mechanism بتاع السبلينوميجالي في الحالات دي.